لقد ثبت أن انقطاع التنفس أثناء النوم هو حالة خطيرة للغاية، حيث يتوقف التنفس على المدى القصير أثناء النوم من بضع ثوان إلى دقيقة أو أكثر. قد يحدث هذا عدة مرات أثناء الليل، مما يعطل التنفس الطبيعي والنوم. ونتيجة لذلك يتلقى المريض التعب المزمن. انقطاع النفس يمنع الجسم من التعافي بشكل كامل أثناء النوم، ونتيجة لذلك يعاني الشخص من التعب والنعاس أثناء النهار والتهيج وانخفاض التركيز. تؤدي نوبات انقطاع النفس المتكررة إلى تقلبات في مستوى الأكسجين في الدم، مما يزيد من خطر الإصابة ارتفاع ضغط الدم الشرياني، ارتفاع ضغط الدم، وأمراض القلب التاجية والسكتة الدماغية، واضطرابات ضربات القلب، على سبيل المثال الرجفان الأذني وفشل القلب. الاضطرابات الأرضية. يزيد انقطاع التنفس أثناء النوم من خطر الإصابة بالسمنة ومرض السكري من النوع الثاني، لأن ضعف أداء الجسم أثناء النوم يضعف قدرة الجسم على تنظيم نسبة السكر في الدم والتحكم في الشهية. زيادة خطر الموت المفاجئ. المرضى الذين يعانون من أشكال حادة من انقطاع التنفس أثناء النوم هم أكثر عرضة للإصابة بالسكتة القلبية أو التنفسية أثناء النوم، خاصة عند الأشخاص الذين يعانون من أمراض القلب والأوعية الدموية الموجودة. مسبقاً، يمكن أن يؤدي النقص المزمن في الأكسجين وسوء نوعية النوم إلى ضعف الذاكرة والتركيز والقدرات المعرفية مع مرور الوقت، مما يزيد من خطر الإصابة بالخرف. يمكن أن يؤدي النوم غير المنتظم والتعب المستمر إلى الإصابة بالاكتئاب واضطرابات القلق وانخفاض عام في نوعية الحياة. التنظير أثناء النوم أو التنظير أثناء النوم هو الطريقة الوحيدة لتشخيص أسباب الشخير وانقطاع التنفس الانسدادي الموجود في أعضاء الأنف والأذن والحنجرة. فهو يساعد في التحديد الدقيق للمستوى الذي يوجد به انسداد في مجرى الهواء العلوي يسبب الشخير أو توقف التنفس. يتم تنفيذ هذا الإجراء في العيادة الخارجية في ظل ظروف نوم طبية لمحاكاة الحالة الطبيعية للمريض النائم. يطلب من المريض أن يأتي في الصباح على معدة فارغة، وهو متصل بشاشات لمراقبة العلامات الحيوية، النبض وضغط الدم والتنفس ومستويات الأكسجين في الدم. لكي تتمكن من النوم، يتم حقن الدواء عن طريق الوريد، مما يسبب نوماً سطحياً أقرب ما يمكن إلى النوم الطبيعي. بمجرد أن ينام المريض، يقوم الطبيب بإدخال منظار رفيع ومرن في مجرى الهواء العلوي من خلال الأنف أو الفم. المنظار مزود بكاميرا، مما يسمح للطبيب بمراقبة حالة الجهاز التنفسي في الوقت الحقيقي. بعد الانتهاء من التنظير، يتم إيقاف الدواء المنوم. يستيقظ المريض. عادة ما يستغرق التعافي من النوم الدوائي بضع دقائق، وقد تشعر بالدوار قليلاً. تتم مراقبة المريض حتى يستعيد وعيه بالكامل وتعود علاماته الحيوية إلى طبيعتها. بناء على المعلومات التي تم الحصول عليها من التنظير الداخلي وتخطيط النوم، يتم اتخاذ القرار بشأن طرق العلاج. يمكن أن تكون طرقاً محافظة، تغييرات في نمط الحياة، استخدام جهاز سيباب أو جبيرة بارزة مصنوعة خصيصاً للفك السفلي، أو علاج دوائي أو تدخل جراحي للقضاء على أسباب الانسداد المحدد.